استنى بقى. جامده قوي. سمبوسه كنوله، بس ايه حدوته. حد بقى يقول لي ان في حلاوه احلى من الحلاوه دي. اوريكم اسهل طريقه لعمل الكاستر في البيت. بيضه ونكسرها في البوله. في ناس بتعملها بصفار بس هنرمي البياض، يعني حرام، يعني مش مستاهله. انا هعمل كميه على قدي، وهحط على البيضه كيسين فانيليا و3 4 معالق سكر، وكده كده السكر حسب الرغبه. ودوب البيضه مع السكر والفانيليا لحد ما تبقى كريمي كده كده زي الفل. احط هنا معلقه دقيق ومعلقتين نشا، واقلب الحلويات دي كلها كده مع بعض، واحط كوبايتين لبن تدريجيا بقى، يعني ننزل بشويه كده ونقلب وشويه ونقلب وهكذا. نبدا نحط الكلام ده كده تمام كده، ونقلب عليه واحده واحده وهو على نار هاديه. هيبدا يتقل معانا. يبقى احنا كده عملنا اسهل كاسترد في البيت. بس ايه حدوته، بصوا كده تقل ازاي. يبقى هو كده محتاج شويه لبن. انا قصدت طبعا ايه اخلي اللبن انا اللي اتحكم فيه مش هو اللي يتحكم فيا. هنزل واحده واحده لحد ما اجيب القوام اللي انا عايزه. 100 100. الكاسترد بتاعنا جاهز. اول ما يبدا بقى خلاص يتقل ويبقى على جنب، هنحط فيه مكعبين زبده وندوب. السخونيه هتدوب الزبده خالص. كده الكاسترد بتاعنا جاهز. انا هسيبه يبرد بقى تماما عشان هو ده اللي هنحشي بيه السمبوسه. قبل ما نفرد السمبوسه هنقطعها كده ايه قطعه صغيره كده اهي. خلي دول على جنب عشان لما نيجي نفردها تبقى ايه واخده مثلث واحد. احنا كده بنعملها كاننا بناكلها بره. هنعمل الامير اللي بيمسك السمبوسه. بص بوله فيها معلقه ميه ومعلقه دقيق. احنا كده عملنا الامير. في ناس بتقفل ببيضه، في ناس بتقفل بميه بس، وفي ناس بتقفل بالميه والدقيق. فبراحتك كده كده المطبخ بتاعنا الاكله بتاعتنا محدش له حاجه عندنا. نفرد السمبوسه عشان نشتغل مره واحده. نجيب اول مثلث كده اهو، احنا اللي بنرسمه تمام كده اهو. نحط ايه طبقه امير ونقوم قلبين قلبه كمان اهو. طبقه الامير دي خلاص مسكت. احنا كده عملنا جيب. هنيجي هنا بقى هناخد الحشو اللي احنا نحبه. في ناس بتحشي شوكولاته، في ناس بتحشي كاسترد. تحشي بقى اللي انت عايز تحشيه، مكسرات، تحشيه اي حاجه انت تحبها معايا. اهو امشي بقى على نفس الحركه واحده واحده اهو. بص يطلع معاكم مثلث مسطره. اخر واحده طبعا هنديها جيب عشان تقفل ايه، هنديها امير عشان تقفل قفله اخيره. بس احنا كده زي الفل. قولوا لي سهله ولا مش سهله؟ اي حد خريج هندسه يقول لي مسطره ولا مش مسطره. يلا هعمل الكميه كلها بقى بالشكل ده. اختبار لايه؟ سمبوسك ما بتفتحش. صينيه هتخش الفرن هنديها بخة زيت. احنا هنحمر السمبوسك في الفرن مش في الزيت. رص الجاتو يا بتوع البلاتو. مع السلامه يا غاليه. هنا بقى للمرحله اللي فيها دلع، عشان هنا بنختار احلى نوع شوكولاته احنا بنحب ناكله. فاهمين؟ فتحت بنحب ناكله ليه؟ لان ده الطعم النهائي بقى من الاخر يعني. طبعا نجيب اي نوع شوكولاته تكون مصريه. فانا هحطها على حمام بخار. يعني ايه حمام بخار؟ حله ميه ونحط عليها بوله وننزل بالشوكولاته بره كده. نحط بقى مكعب زبده يسيح كده مع الشوكولاته. بس بتحمر وش وظهر اهو. وطبعا الحشو نختاره براحتنا. ها بصوا يا جماعه كده الشوكولاته بتاعتنا سايحه ودايبه دوب وجاهزه. هناخد قطعه سمبوسك وهنغرقها هنا. بصوا اهو بمعلقه بقى باي حاجه كده، وهنطلع على ورق زبده عشان نسيبها تنشف تماما. وعلى ورق زبده اهو هنسيبها بالظبط 3 4 5 دقايق هتنشف خالص. بس انا قبل ما تنشف عايز اعمل حاجه. انا كنت ممكن اسيبها كده بس انا عندي شويه وافل كده اللي هو بالعسل حطيته على الوش. انا بحب الوافل اللي هو بالعسل ده، فانا حطيت الحاجه اللي موجوده عندي. بسم الله.
هي طبعا مش محتاجه شوكولاته تاني، ده هي عايمه في الشوكولاته. سمبوسه كنوله، بس ايه حدوته، سمبوسه محشيه كاسترد ومتغرقه في الشوكولاته. حط اي حاجه عندنا ممكن نحبها، بسكوت، اي حاجه براحتك، المطبخ بتاعنا الاكله بتاعتنا ما حدش له حاجه عندنا. انا كده خلصت حلقه النهارده، يا رب كنا قدرت اقدم لكم حاجه تعجبكم. ما تنسوش تقولوا لي الحلقه الجايه عايزين تاكلوا ايه. سلام.